السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد. النهاردة مع ميزة رهيبة جدا ومخفية في واجهة One UI 4.1 من أجهزة سامسونج. ميزة جديدة بصراحة جامدة جدا. أنا متأكد إن كلكم أو معظمكم ما يعرفهاش، ولكن إن شاء الله هتلاقوا شرح يعني هيعجبكم النهاردة. لكن لو عجبتكم الميزة يا ريت تكتب لي في التعليقات، وكمان ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد. الميزه دي شباب اسمها كويك شير او المشاركه السريعه، وطبعا دي افضل يعني واسرع طريقه لمشاركه الملفات بين الاجهزه في ثانيه واحده وفي لحظه. لكن ايه هو بقى الميزه اللي هكلمكم عنها دلوقتي؟ هندخل على طول على الاستوديو وهنحدد اي صور، مثلا وليكن كده. نحدد كذا حاجه كده زي ما احنا شايفين كده، وبعدين بنعمل مشاركه. بعد ما بتدوس على المشاركة هتلاقي طبعا زي ما انت شايف قدامك عدد العناصر وحجمها، وهتلاقي فيه جنبها خيار كده اللي هو مكتوب عليه الخيارات. هندوس على الخيارات دي علشان نروح على الميزة المخفية اللي ممكن تلاقي يعني معظمنا ما يعرفهاش. هتلاقي فيه رسالة بتقول لك تضمين كل بيانات الصور والفيديو، يعني يمكنك تضمين كل بيانات التعريف والصور ومقاطع الفيديو الأصلية وكذلك الإصدارات المعدلة لها. يستطيع المستلمون إعادة الإصدارات الأصلية وعرضها. سيتم إرسال مقاطع الفيديو بجودة أصلية. لما بتفعل الخيار ده شباب بيخليك تبعت الملفات والصور والملفات بتاعتك دي كلها اللي انت عدلت عليها. يعني انت لو هنفترض ان في صورة انت عدلت عليها وهتبعتها بعد التعديل، الميزة دي هتخليك تبعت الصورة دي بنفس الوضع بتاعها اللي هو عندك على الموبايل، بحيث ان اللي هيستلمها عندك هيقدر ياخدها ويعدل عليها او يرجعها زي ما كانت على يعني في الاصل. لان احنا عندنا في الميزة في الواجهة بتاعت One UI 4.1 في ميزة ان انت ترجع الصورة لاصلها بعد ما بتعدل عليها، ودي طبعا ميزة جامدة جدا. فكده انت هتسمح لصديقك اللي بيستلم الميزة دي، اللي بيستلم الملفات دي، ان هو هتخليه يستقبل الصورة المعدلة دي لكن يقدر يرجعها لاصلها تاني عشان هو يغير فيها لو ما عجبوش النسخة المعدلة اللي انت بعتها له. طبعا تقدر توقف تفعيل الميزة دي حسب طلبك زي ما انت عايز. الميزة دي طبعا يا شباب عشان تبقوا عارفين بتشتغل مع الصور والفيديوهات فقط، لكن مش بتشتغل مع ملفات تانية زي المستندات او اي حاجة تانية. هي بتشتغل مع الصور والفيديوهات اللي بيبقى تعدل عليها. يعني انت لو عدلت على صورة او فيديو وبعت الفيديو او الصورة هيتبعت بنفس البيانات زي ما هو باين قدامك كده. الشخص اللي هيستلم الصورة لو انت مفعل الميزة دي هيوصله الملف بالكامل بنفس البيانات وبنفس النظام، ويقدر يرجع الصورة، بس بشرط طبعا يكون عنده الواجهه الجديده او الميزه الجديده اللي هي بتاعت One UI 4.1. طبعا الميزه ديت يا شباب يعني الغرض منها بس ان انت بتدي لجهاز الاستقبال التاني ده اختيار او خيار جديد لاعاده الملف المحرر او اللي انت عدلت عليه لاصله، وكمان يشوف بياناتك وبياناته وتفاصيله كامله. الميزه دي انا جربتها على الواجهه بتاعت One UI 4.1، لكن ما جربتهاش على واجهه 4 او 4 علشان بصراحه ما عنديش جهاز عليه الواجهه دي. بس يا شباب دي الميزه اللي موجود معانا النهارده اللي كنت بشرحها لكم. يا رب لو كنتوا استفدتوا منه. ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناه عشان يوصلك كل جديد. وشكرا لكم، نتقابل الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.